إذا تكسبوا هونداي إيفان ولاحظتوا تنوضوا المحرك تاع السيارات تاعكم في حس شغل تاع سلسلة. دركا نوري لكم المشكل منين. هذاك الحس اللي سمعناه يجي من حزام التوزيع، يجي من سلسلة التوزيع أو التوقيت تاع المحرك تتلف. راح تقولوا لك فاش تتلف تطوال تزيد في الطول تاعها. من بعد نوريكم كيفاش تطوال، نكيلكم القديمة هذه مع واحدة جديدة وتشوفوا بعينيكم. وأيضا هذيك التكتيك ساعة تك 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 هاي هذا هو اللي يديرها، طوندور هو اللي يديرها. شوفوا لهنايا كي تتكسل، شوفوا الطوندور شو دير. شوف هذه هي، عودوا تسمعوا في هذاك الحس. هذا هو الحس اللي تعودوا تسمعوا فيه. تكتيكة ثانية هذه هي باش تكونوا على بالك. من بعد نوريكم كيفاش ديروا التثبيت تاع حزام التوزيع تاع المحرك هذا تاع الإيفا. اخيرا ان شاء الله استفدتم من هذا الفيديو. نقول لكم ما تنسوش تشتركوا في قناتي على اليوتيوب حمد ميكانيك، وايضا على صفحتي فيسبوك حمد ميكانيك. السلام عليكم.